بنتي فين؟ بنتي فين يا كامل؟ تعال يا رضا، تعال تعال اتفضل. انا مش جاي اتفضل، انا جاي اخدها وامشي. تعالي هنا يا بنت الكلب، بتهربي من البيت؟ عايزه تفضحيني قدام الناس؟ راضي، الالفاظ دي ما تتقالش هنا. دي بنتي ومحدش له دعوه. راضي اهدى وتعالى اتكلم معايا. اهدى بقى. انا اسف يا حاجه منيره، بس انا هاخد بنتي وامشي دلوقتي. بالطريقه دي مش هتاخدها. ايه؟ عايز اسيبها لك عشان تعمل فيها حاجه؟ بقول لك ايه؟ يا راضي اهدى واقعد بس شويه. يلا قدامي، يلا. انا مش همشي معاك يا بابا، انا عايز اقعد هنا عند خالي. تقعدي هنا تعملي ايه؟ يلا بنتي قدامي على البيت. قالت لك مش هتمشي معاك، عايز ايه تاني؟ دي بنتي وانا خالها، مش حد غريب. قلت لك مش همشي معاك، انا مش هتحرك من هنا. بنتك قالت لك. راضي استنى. سيبيه دلوقتي، انا لما يهدى هبقى اروح. في ايه؟ بتزعقوا ليه؟